ازيك يا كبير، عامل ايه؟ عدة الحداف طعم الحي لاستهداف سمك البياض او قش البياض في النيل. لو انت عايز تعرف العدة دي اختارها ازاي او مواعيد استهداف الاسماك دي امتى، الفيديو ده يهمك. انا كابتن ميسرة ودي قناة خيمة وصنارة، ويلا بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ. اول حاجه عايزين نعرفها مع بعض القصبه المستخدمه في صيد البياض او القشر البياض. طولها ايه؟ القصبه اللي معايا يكون طولها ابتداء من 4 متر ونص لغايه 6 متر. 6 متر ونص مش مشكله، عشان اقول لا. الممتاز بتاعها قوي، ممتاز جدا، ابتداء من 5 متر ونص او 5 متر مش مشكله. تقول لا. الاكشن بتاعها يكون ايه؟ الاكشن بتاعها يكون فاست اكشن او جبره، يعني عصيه وناشفه. مش عارف يعني ايه جبره او وقعه؟ هقول لحضرتك القصبه عندنا بتتقسم ل4 اكشن: فاست اكشن، ميديوم اكشن، سلو اكشن، اكسترا فاست اكشن. يعني جبره ما بين الجبر والرقع، رقعه خفيفه جدا. الصيد الحي عايز قصبه او بوصه او غابه تكون محمله وعاصيه وناشفه وقويه، اسمها فاست اكشن. تمام؟ اي ماركه في السوق بس تكون محترمه ونظيفه. ماركه صيني مش مشكله، بس رقم واحد ماركه اوروبي، ياباني، كوري، امريكي، مش مشكله. مالكش دعوه بالماركات دي، خليك في الماركه اللي عندك. يبقى طول القصبه 4 متر ونص ما تقلش. 2 تكون جبره، يعني فاست اكشن. يفضل الحلقه بتاعتها اللي موجوده على القصبه يفضل تكون واسعه مش ضيقه، زي مثلا زي دي كده. دي ضيقه، دي كاربون. تمام؟ لا، دي مش هتنفع معايا في الصيد الحي. ليه؟ عشان الخيط اللي هنا اللي هيخرج ويدخل بسهوله، وانا بعمل اكشن مع السمكه وبحاول اطلع السمكه ان شاء الله يقدر معاك سمك كبير. الخيط اللي هنا ما يتاكلش ويكسر القصبه بتاعتي. القصبه دي بالاحكام دي احط عليها خيط ايه او احط عليها مكنه مقاس كام؟ المكنه بتاعتي اي ماركه هاتها في السوق ايا كانت الماركه بتاعتك، بس يشترط تكون المقاس بتاعها ابتداء من 8000. المقاس بتاعك يكون ابتداء من 8000 فيما فوق. اقل حاجه تشتغل بيها في صيد الحي للقراميط او الكبيره او قشر البياض او البياض الكبير ابتداء من 8000. الحله بتاعتها تاخد معايا شعر كتير، واسعه او خيط كتير. الخيط اللي معايا هنا احط كتير منه لاني هعمل اكشن معاها، ومش عارف السمكه دي هتاخد معايا كام متر. الخيط الاساسي اللي هنا احطه مقاس كام؟ لو انا هستخدم المونوفيلمون او النايلون ابتداء من 60 لغايه ال 120، ويفضل انا افضل ابتداء من ال 80 لل 120. لكن في بعض الناس المحترفين بيستخدموا 60 وال 70. يبقى ابتداء خلينا ماشيين معاهم ابتداء من 60 لغايه ال 120، وانا افضل ابتداء من 80 لغايه ال 120. ده خيط، ده كخيط اساسي للنايلون او المونوفيلمون. طيب لو انا هستخدم الخيط البريد يكون مقاس كام؟ الخيط البريد الاكس 4 ده ما اجيبوش، خلينا في الاكس 8، الاكس 8، اكس 8، اكس 9، اكس 10، 11، 12 مش مشكله. يعني اكس 8، اكس 9، 10، 11، كل ما بعلى بالاكس يكون افضل. ليه؟ عشان الخيط المجدول او الخيط البريد او المضفر، تمام؟ الاكس ده عباره عن خيوط مشبوكه مع بعض، كل ما بعلى في الاكس الخيط ده بيبقى اقوى. تمام؟ الخيط البريد يكون مقاسه كام؟ ابتداء من 32 لبره لغايه 50 لبره، او ممكن اعلى عن 50 شويه كمان، مش هيقول لا، ما قلش عن 32 يفضل. ولكن لو انا حطيت خيط بريد على الخيط على المكنه الاساسيه اللي معايا، المكان اللي هنزل عليه ده ما يكونش فيه صخر. اعرفه منين؟ اسال واحد شافه راح المكان ده قبل كده. المكان ده فيه صخور مش حوشه، صخر. الصخر سهل جدا ان الخيط البريد يتقطع منه، لكن النايلون هيعوقه شويه، هيبقى صعب عليه شويه ان هو يقطعه. لكن البريد سهل جدا، لو انا وقعت على صخره لخيط البريد ده يقطع سهل جدا. ده استخدام الخيط البريد. طيب شعر الترميل اللي هحطه على الخيط النايلون كام؟ مقاس كام؟ حسبه بسيطه وسهل. هنزل 5 درجات عن الخيط الاساسي اللي هشيله على المكنه. تمام؟ طيب احط، لو انا هستخدم البريد اضرب في 1.8، اضرب مقاس خيط البريد في 1.8، هعرف مقاس الخيط الترميل بتاعي كام بكل سهوله ولذاذه. لو انا حاطط خيط نايلون او المونوفيلمون هشيل 5 درجات. طيب لو انا الخيط الاساس الشعر بتاعي او خيط الترميل بتاعي فلوروكربون، الفلوروكربون احلى واحلى. نفس المقاس اللي انا هنزل عليه 5 درجات
كاربون هنزله برضه في الخيط الفلورو كاربون. طب استخدم فلورو كاربون ولا استخدم نايلون؟ الارخص والاسهل ليك هاته، مش هيفرق. احنا ما بنعملش كاست، احنا بنعمل طعم حي، مش هيفرق. ولكن انا افضل لو انت معاك هات الفلورو كاربون احسن. بس لو انت مبتدئ لا ده ولا ده ينفع. لو انت مبتدئ الواير اللي هينفعك زي اللي هيطلع لك في الصوره دي كده، زي ده كده برضه الواير ده هينفع الاحسن. اوكي. حاجه تاني هنستخدمها طبعا هستخدم حاجه اسمها مدور زي هيطلع لك في الصوره دي كده بدون مشبك. مدور بدون مشبك او سناب، الاثنين اوكي. لكن المدور اللي بمشبك ده لا، في استخدام الطعم الحي لصيد البياض او القراميط او قشر البياض الكبير. اوكي. التقاله بتاعتي احددها على اساس ايه؟ التقاله بتاعتي احددها على اساس العمق اللي هنزل عليه او الميه اللي هنزل عليها عمقها ايه، كام متر. او عميقه يبقى استخدم آلة تقيله وطيارها عالي تقاله تقيله. انا شفت استخدام قبل كده للغماز او التقال. ممكن اصطاد الطعم الحي بالغماز وممكن اصطاده بالتقال عادي من غير غماز. الفرق ما بينهم ان الغماز ده بيساعدني ان انا اشوف الطعميه دي رايحه فين وجايه منين، علامه. وفي نفس الوقت بيساعد لو انا مطعم قرموط ده هيساعد ان الوزن ان هو يطلع والقرموط يتنفس. وانا ممكن اصطاد بالقرموط. انت ممكن تصطاد القشر البياض باربع اسماك: رقم 1 الانومه، رقم 2 القرقور، رقم 3 القرموط او السحلول، رقم 4 البلطي او الشبار او بلطي المشط، مش مشكله ايا كان المسمى. ده الطعم الحي لاستهداف السمك قشر البياض او بياض النيل. تمام. اطعم ازاي؟ بص يا قائد، قبل ما نطعم الهوك او الصيد اللي معايا استخدم ابتداء من مقاس 1 لغايه 0.6 بشرط ان هو يكون محمل كرش واسع عادل او ملوي، مش مشكله مش هيفرق. ولكن السمكه بتاعته او مصنوع او الخامه بتاعته تكون نظيفه محمل. تمام. زي ده كده كرش واسع عادل او ملوي مش مشكله، بس كرش واسع محمل خامه محترمه. مقاس السن بتاعي يتحدد على اساس مقاس الطعمايه الحيه اللي هنزل بيها. كل ما الطعمايه الحيه دي تكبر السن بتاعي هيكبر لان هيخش عليه سمكه اكبر. دي تركه خفيفه كده. كل ما الطعمايه تكبر مقاس السن بتاعي يكبر لان هيخش عليه سمك اكبر. تمام. اشبك السناره ده على السمكه ازاي؟ اشبكها من بقها واطلعها من بقها في طريقتين: يا اما اشبك من البق على طول من هنا ده كده واطلعه من عند العظمه على طول، الشفه الاولانيه مش الثانيه. الشفه الاولانيه دي يبقى فيها عظمه اطلعها من جنبها تمام على طول، او اطلعها من عند العين. وانا افضل ان هي تبقى من عند البق على طول، الشفه الاولانيه من عند العظمه من ورا العظمه كده واطلعه كده، ما تبوش عند العين. انا افضل كده. في ناس بتستخدم الطريقه دي وفي ناس بتستخدم الطريقه دي صح ودي صح. دي بتطلع سمك ودي بتطلع سمك. ايه الافضل؟ الله اعلم. انا تجربتي انا الشخصيه ان انا بطلع بيه من العظمه اللي فوق على طول. تمام. ما ينفعش اضربه من عند الزعنفه او زعنفه الظهر عشان الخيط اللي انا حاطط عليه السمكه هيشبك معايا وهيقعد السمكه تقعد تلف كده، الخيط ده هيربط عليها مش هتعرف تتحرك. تمام. الميعاد امتى لاستهداف السمك ده؟ ميعاد استهداف قشر البياض او بياض النيل ابتداء من 15/3 لغايه 15/5 ويبدا يقف معايا شويه لغايه 7 اللي هي ابتداء من 15/7 لغايه 15/3 السنه الجايه. وعزه قوي لما اشوف البلح الاحمر على النخل طلع او اعرف ان هو نزل في السوق. حاجتين: لقيت البلح الاحمر طلع ولقيت الجوافه موسم الجوافه نزل، اعرف ان ده عز السمكه دي عزها. تمام. بسهله وبسيطه. يبقى ابتداء من 15/3 لغايه 15/5. بعد كده تبدا تهدى معايا شويه لغايه 15/7. وقول يا عم من اول 7 تبدا تشتغل معايا لغايه السنه الجايه. عزها قوي في موسم البلح وموسم الجوافه. اوكي. انزل عليها الصبح ولا انزل عليها بالليل؟ انت ممكن تنزل عليها يوم كامل. يعني انت مش من اول ضربه مش من اول نزول ليك هتطلع سمكه، لا. ما يكونش معاك قصبه واحده لاستهداف السمك. على اقل حاجه 3 قصبات اقل حاجه او قصبتين يا عم. كل واحده عن بعد عن واحده 4 متر. ال 4 متر رميت هنا 4 متر قصبه وعملت لها الكيسه بتاعتها ورميتها، وقصبه ثانيه بعيد عنها 4 متر، وقصبه ثالثه بعيد عنها 4 متر. المحيط ده كله ال 12 متر اللي انت حاولت بيها السمكه هتطلع معاك. ليه؟ عشان تيار الميه والسمك اللي عماله تلعب دي اللي انت شبكتها تحت تستفز السمكه دي ان هي تطلع وتاخدها. السمكه دي بتهاجم ما بين الميتين وسطح الميه، وساعات القاع بتيجي مع القاع شويه، لكن هي سمكه مش قاعيه، هي سمكه بتعيش ما بين الميتين
الميه والقاع. تمام. قشر البياض مش قاعي، سمك البياض هو اللي قاعي. سمك البياض بياخد دويه من فوق لتحت، قشر البياض بياخد دويه ما بين الميتين وسطح الميه. اوكي. فالثلاث سنانير بتاعتك او اللي انت استخدمتهم، تمام، انت حوطت المكان بتاعك كله ان السمك دي تخش عليه. ومش شرط برضه ان كل ما تنزل او ما تروح هتلاقي سمك على طول. لا، انت في ناس الله اكبر بسم الله ما شاء الله، تمام، بيجيبوا السمكه دي بعد عذاب، بس بيطلعوا باحجام محترمه كتير، بيطلعوا اماكن محترمه. اختار المكان بتاعي ازاي؟ المكان بتاعي اللي هنزل عليه في السمكه دي او استهداف السمكه دي بالذات يكون تيار الميه بتاعك عالي، على النيل المفتوح او عند ترعه الاسماعيليه، عند هويس، عند مجرى رافع ميه، مش مشكله. اهم حاجه تيار العالي، ما يكونش عندك حوشه قوي، يعني ما يكونش فيه حوش كده، انت واقف على شط الميه، الحوش مش يعني يفضل ان انت المكان ده ما يكونش فيه حوش عشان تعرف تطلع السمك. ويفضل برضه يكون معاك الخطاف زي اللي طلعك في الصوره دي كده، خطاف اللي انا اضرب بيه السمكه واطلعها من الميه. ان الله اكبر بسم الله ما شاء الله، لو سميت الله كده استعنت بالله ورميت ويلا بينا هتطلع. تمام. ده كل التعريفات بشكل بسيط وسهل لذيذ. تمام. لو انت وصلت معايا لغايه هنا شكرا جدا جدا ليك. لو انت عجبك الفيديو اعمل لايك وشير الفيديو ده لاصحابك المهتمين بصيد الاسماك. اكتب لي في الكومنت ايه رايك في الفيديوهات اللي جايه، او انت عايز تسال عن ايه، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. انا كابتن ميسره ودي قناه قمه وصناعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.